हिफाजत की दुआएं। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल। मिनल अज्ज़ि वल कसल। मिनल अज्ज़ि वल कसल। वल जुब्नि वल हरमि वल बुख्ल। والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات